تكتب ازاي اساي او مقال. بص، لازم في نص السطر كده هتعمل علامتين ترقيم كده كده كوتيشنز كده، وفي النص هتكتب عنوان الموضوع اللي هو مديهولك، بحيث طبعا ما ننساش تبقى اول كل حرف كابيتال ما عدا حروف الجر. يعني مثلا عايزين نتكلم على صناعة السياحة في مصر، فنقول tourism industry in، هتبقى small Egypt، كله كابيتال، تمام، ما عدا حروف الايه الجر. طيب بعد ما بتعمل كده سيادتك مشكورا بتعمل ايه؟ في اول سطر هنا بتسيب تقريبا 2 سنتي. ال2 سنتي دول بنسموهم اندنت او مسافة بادئة. بيقول لك ان اي مقال في الدنيا لازم يتكون من 5 باراجرافز. يعني ايه 5 باراجرافز؟ يعني 5 فقرات. 5 فقرات، كلمة باراجراف يعني فقرة. طب ال5 فقرات دول بيبقى عاملهم ازاي؟ هنتخيل ان ده كده المقال بتاعنا، عنوانك هنا اهو، تسيب 2 سنتي هنا وبتكتب المقدمة بتاعتك، وبعد كده تتنقل لجسم الموضوع تسيب 2 سنتي تاني، وبعدين مثلا في جسم الموضوع بتكتب كذا فكرة، فكل مرة بتسيب 2 سنتي، تمام. وقبل الختام برضو بتسيب 2 سنتي، فيفضل لك هنا 1 2 3 4 5. لازم الشكل ده يبقى موجود كده يا جماعة، عشان ده من أهم حاجات اللي في المقال. طيب سيادتك مشكورا جيت كتبت اهو صناعة السياحة في مصر، كتبت الادكشن مثلا الادمان، التلوث، البيئة، الحفاظ على المجتمع، الحفاظ على المية. كتبنا مثلا هنا ادكشن الادمان، سيبنا 2 سنتي هنا كده. طبعا هو المفروض انت لو في اولى وتانية ثانوي غير تالتة بيطلب منك 6 جمل بشكل مباشر، في اولى وتانية بيطلب منك 150 كلمة، فده كتير عليك. وطبعا في ظل الظروف الجميلة اللي احنا عارفين ان انت مش مذاكر بربع جنيه، فانت مش هتعرف تكتب 150 كلمة من دماغك. فتعمل ايه؟ تحفظ معنا المقدمة ديت، ربنا يرضيك كده، وان شاء الله مقدمة تنفع ل 99.9% من المواضيع. هتكتب هنا كده let's talk about، يعني دعنا نتحدث عن، ثم تكتب اسم الموضوع topic sentence. يعني let's talk about addiction، let's talk about tourism، let's talk about terrorism، let's talk about أي عنوان هيقوله لك. بعد كده بتكمل تقول مثلا إيه، عايزين جمل تنفع لأي موضوع، فمثلا هتقوم قايل actually this topic is of a great importance. I wish I could have the ability to tackle it well from all its different angles, and I wish to be able to cover all the needed ideas in the following paragraphs. طب تعالى ترجم لك الحبة اللي احنا قلناهم دول. قلنا ايه؟ actually يعني في الواقع، this topic يعني هذا الموضوع، ماشي، هذا الموضوع، is of a great importance يعني له أهمية عظيمة. I wish يعني أتمنى أن يكون لدي القدرة الability to tackle أن أنا أتناوله بشكل كويس من كل زواياه المختلفة، وأتمنى أن يكون عندي القدرة أن أغطي كل الأفكار المطلوبة
في الفقرات التالية. انت كده عملت الفرشة بتاعتك الجميلة اللي بعد كده تقدر تبني عليها ايه البراجراف بتاعك. بعد ما بتكتب الجملة دي، بعد المقدمة الجميلة دي، لازم تحط حاجة اسمها هوك. يعني ايه هوك؟ هوك يعني خطاف. طيب خطاف يعني ايه؟ يعني جملة تجذب بيها الانتباه. لو تعرف تجيبها من عندك كان بها، ما تعرفش تجيبها من عندك يبقى تسكت وتحفظ الكلمتين دول وخلاص. بص يا باشا، تقوم قايل ايه؟ but، طبعا هنكمل بعد هنا عادي. but first of all I have a small question. بتقول له ولكن في البداية عندي سؤال بسيط. وتكمل وتقول بعد الكلام ده عادي، تكمل وتقول can you imagine نقط without الموضوع. تعالى فهمك الجملة دي عشان هتخليك تعمل شغل حلو. can you imagine يعني هل يمكنك أن تتخيل نقط بدون الموضوع بتاعنا. ايه موضوع النقط دي بقى؟ مكان النقط دي يا حبيبي انت هتحط الكلمة مناسبة للموضوع بتاعك. بص هنتخيل مثلا ان احنا بنتكلم عن الادمان اللي احنا كاتبينه من فوق. هما قايل لك ايه؟ هل يمكنك ان تتخيل الحياة بدون ادمان؟ المستقبل بدون ادمان؟ الصحة بدون ادمان؟ يعني انت هتختار كلمة من اللي بالازرق دول تحطها مكان النقط هنا. فاهمني؟ طيب هنتخيل مثلا بنتكلم على السياحة، اقول لك تقدر تتخيل ايه لو ما فيش سياحة؟ تقول لي مثلا هل تقدر تتخيل الاقتصاد لو ما فيش سياحة؟ تقدر تتخيل الناشونال انكم يعني الدخل القومي لو ما فيش سياحة؟ تقدر تتخيل الستاندرد اوف ليفينج مستوى المعيشة لو ما فيش سياحة؟ طيب تخيل نتكلم عن التعليم مثلا، فاقول لك ايه؟ هل يمكنك ان تتخيل ايه لو ما فيش تعليم؟ ممكن نحط الحياة، ممكن نحط المستقبل. طيب ممكن نحط كلمة زي كلمة society، المجتمع. تقدر تتخيل المجتمع من غير تعليم؟ طيب تخيل كده هنتكلم على المية وأهمية المية. تقدر تتخيل الحياة من غير المية؟ المجتمع، المستقبل، الدنيا، البيئة. يعني تملي دور على كلمة مناسبة تحطها في مكان النقط دي. بعد ما بتسأل السؤال ده تاني كده، احنا عملنا ايه؟ كتبنا المقدمة بتاعتنا الجميلة. بعد ما كتبنا المقدمة حطينا السؤال الخطاف. بعد كده لازم تجاوب على السؤال اللي انت سألته. طيب انت سألت قلت ايه؟ هل يمكنك تخيل مثلا الاقتصاد بدون سياحة؟ فانت اللي هتسأل، انت اللي هتجاوب، فتقول لي لا ما اقدرش اتخيله، هتبقى حاجة كده كارثة. طب بقول لك تقدر تتخيل الدنيا من غير ادمان؟ تقول لي اه والله دي تبقى حاجة جميلة. فانت هترد رد من الردين دول، يا اما واحد ده يا اما اتنين. هتقول لي yes I can imagine that and it will be totally great. تقول لي اقدر اتخيل ده هيبقى شيء عظيم جدا. طيب او مش الاتنين، او تقول لي لا والله I can't imagine that and it will be totally bad. فانت هتختار اجابة من الاتنين دول مناسب للموضوع اللي احنا بنتكلم عليه. طيب تمام كده، تابع مقدمتك وكتابة الجملة الخطافية. لازم دلوقتي
تكتب بقى، انا اسف يعني لو هجرحك، تكتب من دماغك على جملتين 3، بس الجملتين 3 دول هساعدك فيهم برضه. بص يا باشا، زي مثلا انت عايز تتكلم عن السياحة مثلا، فانت الجمل اللي في دماغك كلها تافهة. انا احب السياحة، السياحة مهمة، ابي يحب السياحة ايضا، وامي كذلك تحب السياحة، والبروف يحب السياحة، والسائحون يحبوا السياحة. يا عم الله يرضى عنك، انت عايز تكتب بقى في صلب الموضوع، فلازم تعمل ايه؟ هتكتب ولا جمل بسيطة. هنتخيل كده جملة بسيطة جدا من دماغك، عايز تقول السياحة مهم. طب السياحة مهمة دي يعني السياحة توريزم، ومهمة دي صفة، وما ننساش ان قبل اي صفة لازم تحط ام وايز وار، فتقول tourism is important. جميل. 1 2 3 كلمات، احنا عايزين نكتر، ده طلب مننا 150 كلمة، فهتحط دايما جمل من اللي انا هكتبها لك دي قبل الجمل اللي هو هيطلبها منك. يعني قبل اي جملة صغننة في دماغك هتحط جملة من اللي انا هكتبهم دول. يعني مثلا 1 تقول ايه؟ no one، احفظ دي، can deny the fact that، تقوم حاطط اسم الموضوع is really. بص افهمك، هتقوم قايل ايه؟ لا احد يستطيع ان ينكر حقيقة ان الموضوع كذا. يعني ايه؟ تاني معلش، انا عايز افكرك باللي احنا عملناه عشان ما تتوهش مننا. احنا بنكتب العنوان هنا في النص، بنكتب المقدمة الجميلة بتاعتنا، بتحط سؤال الخطاف زي ما اتفقنا على كده اهو. بعد كده بتكمل بقى، داخل بقى في وسط الموضوع. بما ان انت ما عندكش جمل تقولها من عندك، فانا بساعدك بجمل من عندي وحاجات بسيطة جدا من عندي. مفيش حد يقدر ينكر حقيقة ان، لو مثلا بنتكلم عن الادمان مثلا، ان الادمان، تفتكر هتكتب بقى ان الادمان هنا في النقط بقى تكتب لي ان الادمان هنا مفيد؟ لا، هتكتب لي مثلا، اكيد مش هتكتب مفيد useful، تكتب مثلا harmful، مضر. ماشي، اتكلم عن التعليم تعليم مفيد، تعليم effective، مؤثر. ماشي. بتكلم مثلا على الرياضة، بتقولي محدش يقدر ينكر حقيقة ان الرياضة مهمة، essential، ضرورية. يعني اللي انا عملته ايه؟ بص، بدل ما انت مثلا عايز تقول السياحة مهمة، لا انت هتقول no one can deny the fact that tourism، اسم الموضوع تكتبه هنا is really، وتحط هنا كلمة important. يبقى بدل ما كانت 3 كلمات 1 2 3 بقت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 كلمة، علشان لازم تعرف تكبر موضوعك. طيب ادينا جملة كمان زي دي يا بروف كده تنجدنا في مواضيع كتير. بص، في جمل زي كده، زي اللي أنا هكتبها لك دي، تنفع في مواضيع كتير. زي مثلا كلمة ايه؟ the government، الحكومة should play a vital role to، الحكومة تلعب دورا هاما لكي، وبعدين تقوم قايل لكي ايه؟ يعني ما تقوليش تلعب الحكومة دورا مهما لكي وتقوم وتسكت. مثلا سايبة نتكلم على السياحة، تقول مثلا تعزز السياحة، تحسن التعليم، تطور الاقتصاد، تتجنب الجهل، تحمي الناس، تنشر الوعي، spread national awareness، نشر الوعي القومي، تحافظ على البيئة، تساعد الفقراء، تطلق مشاريع للشباب،
بص تخيل كده بعد اللي احنا كتبناه ده كده، تخيل هقرا لك كده على بعضه اللي انت كتبته، حتى ترجمه لك بالعربي عشان تعرف ان انت لو عملت ده في الامتحان هتبقى عملت جمدان. بص، الادمان مثلا، دعنا نتحدث عن الادمان. في الواقع موضوع الادمان موضوع ذو اهميه عظيمه، اتمنى ان اتناوله من شتى الزوايا المختلفه، وأتمنى أن يكون لدي القدرة أن أغطي كل الأفكار المطلوبة في الفقرات التالية. ولكن في البداية أود أن أسأل سؤالا بسيطا: هل يمكنك تخيل الحياة بدون إدمان؟ نعم، أستطيع تخيل ذلك، سيكون شيئا عظيما للغاية، إذ لا أحد يستطيع أن ينكر حقيقة أن الإدمان سيء ومضر للغاية. وبعدها تقول: لذلك يجب على الحكومة أن تلعب دورا هاما لكي ممكن بقى ايه تحط هنا مثلا تواجه الادمان، تمنعه، ماشي، بريفنت اهي. طيب بعد ما تكتب الجملتين دول ممكن تكتب جملة كمان يا سيدي، تقول مثلا ايه: it's not only the responsibility of the government، دي مش مسؤولية الحكومة لوحدها، but all citizens as well. so الجملة دي مفيدة وكبيرة. بص كم كلمة لغاية دلوقتي: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13، لسه مخلصتش أصلا. so we should 14، stand 15، as a one man 16 17. تو بتقول ايه؟ انت بتقول ايه في الجملة اللي فاتت دي عشان تبقى فاهم؟ انها ليست مسؤولية الحكومة وحدها، نعم، ولكنها مسؤولية جميع المواطنين، نعم، فاهم؟ ان يتحدوا لكي، وتقوم ايه بقى لكي ايه؟ كي يطور السياحة، يواجهوا الارهابي، تمام. طيب افرض مثلا جالك موضوع ليه مميزات وليه عيوب، فتقوم قايل مثلا جملة زي كده، تكتب هنا اسم الموضوع وتكتب is a double edged weapon، يعني تقول لي الموضوع ده زي مثلا تكنولوجيا، سلاح ذو حدين، فيه مفيد وفيه ضار. تقول لي مثلا اسم الموضوع مثلا is a mixed blessing، يعني نعمة ونقمة. طيب تقول لي مثلا ايه one of، تحط اسم الموضوع بتاعك advantages is كذا، يعني احدى مميزات الموضوع، وتكتب ميزة من عندك. تقول لي one of اسم الموضوع disadvantages، ده عيوب، احدى عيوب الموضوع كذا. بعد ما بتكتب الكلام الجميل الطيب ده، ماشي، تكتب لنا ايه حضرتك؟ تكتب لنا بقى الكونكلوجن، الختام. تقوم الكلمتين بقى اللي هتثبت بيهم المصحح بقى عشان يغفر لك الهبل اللي انت عملته دوت، تقول له at the end of my say I wish I had covered all the required ideas from all its different angles. بص يا صديقي، عايز انصحك نصيحة، لو انت يعني طالب شاطر، يا معلم، ممكن تكتب مقدمة من دماغك، وجسم الموضوع كله من دماغك، والختام كله من دماغك. بس ده هيتطلب ايه؟ ان انت تكون حافظ كلمات كويس، عارف جرامر كويس، بتعرف كمان تفكر، يعني تكون بتعرف اصلا تكتب تعبير كويس. انك لو الحاجات دي مش متوفرة عندك فانت الكلام كله باظ منك، وبالتالي احفظ دول. طب ما يعرفوا مش هنحفظهم حبيبي، عايز تغشهم غشهم، ده موضوعك، ده علاقتك بربنا،
بس الغش صدقني حرام، ومش محتاج اثبت لك، انت عارف. فنصيحة ست في الكلام ده، المقال عليه درجة كبيرة. خلي ربنا يكرمك ويرضيك يا رب. ان شاء الله اشوفكم في الفيديوهات بتاعة الجرامر والكلمات. اخوكم وحبيبكم البروف عمرو الدين. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.